نزلق نطيح. دابا ندخلو للدكتوره مريم تعرفوا عليها. مرحبا بكم. الله يكبر بكم. السلام عليكم. تفضلوا. الله يبارك. فوالا حنا جينا الدكتوره مريم بالفقيه، شرفنا بمعرفتك الله يكبر بيك، انا تشرفت بكم. لينا الشرف. مرحبا بكم الناس. الله يبارك فيك، مرحبا بكم. ما تمشيو فين نخليكم معايا. حنا مع الدكتوره. المهم الكبيرات ديالي مرحبا بكم. حنا حاليا كيف ما شفتوا في الاول جالسين مع الدكتوره مريم بالفقيه. هاد لاكابيني ديالها مختص فقط بالتجميل. اللي بغات تعريض الفك، فيلر، بوتوكس، تكساس هو تعريض الفك ياك دكتور؟ شفت زعما انا تنفهم قلت جوج المرات تكساس تعريض الفك زعما. المهم قلت لكم كتصاوب يعني شفت الناس اللي مورا الولاده كتبقى عندهم الولاد. المهم نخلي الكلمه من الدكتور هي تعرف تشرح لكم اكثر. اولا مرحبا بكم في مكيناس، الناس ديال قنيطره وقراص العين. الله يبارك. الوغ بالنسبه للكابيني، هذا كابيني ديال الطب التجميل والليزر. دونك شنو كيدير؟ الوغ كنحاولوا ما امكن نعالجوا المرضى اللي كيجيو عندنا ضد الشيخوخه، يعني اي حاجه كتتعلق بالشيخوخه بلاج، يعني السن كنحاولوا نحاربوا السن. دابا دكتور انت كيجي عندك شي وحده كتقول لك بغيت ندير هذه، كتقولي لها واش مناسبه للسن ديالك ولا لا؟ ضروري يعني. دونك داكشي علاش حنا تنفضلوا ان المراه تجي دير واحد الكونسلطاسيون تدويزه قبل ما تبغي دير شي حاجه. كاين وحده مثلا غتبغي دير الفيلر لفمها ولكن ما موالمش ليها الفورما ديال لي ليفغ ديالها، ما موالمش ليهم الفيلر. دونك من الاحسن كتجي كنشوفوا شنو موالم ليها بالضبط وشنو الحاجه اللي التقنيه اللي غتوالمها في الوجه ديالها. هي كتاخذ فكره وحتى حنا كنرتاحوا من ناحيه يعني النتيجه اللي غادي تكون من بعد. دونك عندنا ليزر ديال ازاله الشعر، عندنا الليزر ديال الدوالي اللي هما لي فاريس ديال الرجلين. شحال كيكون في من حصه دكتوره؟ الوغ على حسب شحال كاينين العروق في الرجلين. دونك كل وحده هذا اللي كتكون دكتوره كاين اللي كتكون عندها هنا في الخيطات ديال هذوك العروق بحال الشبكه. اييه مناش دكتوره كيتكونوا هذوك زرقين ياك مره زرقين مره موف مره حمرين. يعني كل وحده كاين عوامل بزاف اللي كيديو دوك اللي كيعطيو العروق، ولكن في جميع الاحوال كتجي عندي هو الاول وكندير دياغنوستيك ديال لي فاريس ونشوفوا شنو اللي موالم ليها. واش موالم ليها ما ديرش الليزر خصها الفتيح او لا. حنا ديك الساعه كنحكموا على المريضه على حسب كل حاله. دونك كما قلت لك عندنا ليزر ديال ازاله الشعر، عندنا ديال الدوالي، عندنا ديال لي تاش لازر ديال لي تاش. عندنا بزاف الانواع ديال اللازر لي تاش. الوغ فيهم انواع، كاين لي تاش ديال الكلف دونك ديال هذا، كاين النمش، كاين اللي عندها النمش بزاف في وجهها دونك ما كتقدرش كيقوى لها في وجهها وتيكحل لها وجهها. وكاين لي طاش اللي تيبقى مور النمش دكتوره هو الكلف؟ لا النمش هو واحد الحبيبات صغير، ماشي حبيبات ما بحال صغار التوليمات صغيرين بون تيكونوا بيضين الريش ديالهم بيضين. لا هادو دي بلاك هكا كحل تيكونوا بحال لي طاش ديال الكلف مي صغيورين. تيكونوا عند الناس اغلبيه لانهم بشره بيضاء بزاف وكيتكونوا بالشمس ولا بعامل السن فاش تيكبر الانسان واحد بزاف. دونك تيتكونوا له سوا في يديه سوا في الديكولتي سوا في وجهه، كل واحد وهذا. دونك من غير لي طاش كنعالجوا لاكني اللي هما الحبوب اللي تيكونوا سوا في الحاله حمر وهذا، سوا في واحد ليطاب اللي كيبقى فيهم غير لي سيكاتريس محفرين ولا لي بو. نعم اللي كيكونوا مضروبين اي لي سيكاتريس. الوغ لي سيكاتريس ديال هذا كنعالجوهم حتى هما بالليزر على حسب كل فيت، على حسب لي سيكاتريس ديال كل واحد واش ممكن تعالج بلا سيكاتريس بالليزر ولا لا. هادشي اللي كاين. دونك من غير داكشي كنعطيو للناس دي سوان وحدين اخرين، يعني بحال النيطواياج بروفون ديال نيطواياج عميق ديال البشره. كاين لي لازر اللي مختصين
متخصصين في البيبي فيس بحال لي زيمدي ديال الالكترونيك جديد اللي عاد جبنا. كما قلت لك ديال لي تاش ديال الشعر. وي الوغ كاين لو رولي عاوتاني ديال يعني الجانب ديال تساقط الشعر العيالات ولا الرجال بجوج. الوغ سوا التساقط على حسب النوعيه علاش كيتساقط هذا السبب ديال تساقط الشعر كنعالجوا الشعر سوا بلي زانجيكسيون يعني لي بارد ديال الفيتامينات سوا بالبلازما سوا بلي سيلول سوش اللي هما واحد الخلايا جذعيه ديال الشعر كيعاودوا كنهزوا من واحد 2 سنتيمتر كاري تقريبا من الشعر وكنعاودوا ناخذوا منهم الخلايا الام ديالهم ونعاودوا نانجيكتوهم في الكور شوفو. دونك هادشي اللي كاين دابا دكتوره بزاف ديال الناس ملي انا ملي كنبقى نشوف شي وحده مشات دارت الفيلر ولا هذا كنقول الثمن ديالو غالي بزاف ما نقدرش نديرو. فهمتي هذه هي الفكره اللي واخدين الناس. بالنسبه الاثمنه ديال لو سونتر تقريبا هما الاثمنه ديال في المغرب موحدين تقريبا الاثمنه ديالنا مع المغرب كامل. تيبقى الاختلاف في الثمن ديال الفيلر على حسب النوع ديال الفيلر البرودوي يعني لا مارك ديالو وعلى حسب الثقل ديالو يعني واش ثقيل بزاف او لا فيلر غير خفيف. دونك كل مريضه شنو تيلاق ليها دونك الثمن كيختلف من مريضه لمريضه ومن بلاصه لبلاصه في الوجه. يعني ماشي غالي بزاف كيتخيلوا الناس. لا ماشي غالي بزاف. الفيلر هما الناس شنو كيسولوا اغلبيه على لا دوري يعني شحال غيبقى لي الفيلر. الفيلر المده ديالو في الوجه كتختلف على حسب كل شخص. دونك كاين اللي كيلعب الرياضه بزاف كيمشي له دغيا كاين اللي كيتعرض للسخونيه السونا كيذوب دغيا بالسخونيه دونك كيمشي يعني الفتره ديالو اللي كتبقى ماشي اللي غتبقى عندي هي اللي غتبقى عند شخص اخر. دونك المده ديالو في الوجه كتختلف من شخص لواحد الناس اخر. اللي خدامين في السبا وحمام هذا كيذوبوا لهم دغيا مثلا ولا اللي كتمشي للحمام بزاف ولا اللي كدير يعني رياضه بطريقه كثيره كل نهار ما غيبقالاش الفيلر بحال وحده ما كدير حتى حاجه. الفيلر المده ديالو كتختلف من شخص لواحد اخر وحتى الفيلر بحد ذاته فيه انواع اللي كتبقى مده طويله وانواع اللي كتمشي دغيا كتختار ديك الساعه هي على حسب شنو غدير به. يعني الفيلر اللي كنديروه في لي سير ماشي هو لي ليف وماشي هو تقدر مثلا تجي للكاس تقول لك دكتور انا بغيت الفيلر اللي كيمشي دغيا بغيت ندوز به غير العرس ديالي ولا تقدر دير يعني فيلر كيدير الترطيب مثلا هو في نفس الوقت ما تيبقاش بزاف ولكن كيعطي واحد الفوليوم زوين مده قصيره. دونك كل ما كان الريزولتا ناتوريل هذا هو الاساس هو ان الريزولتا اللي غدير سميتو في الوجه ديالك يكون طبيعي. هذا هو الاساس في الموضوع كامل كما تيقولوا لا من ناحيه لي زانجيكسيون تكساس ولا الانف ولا لي بوميت ما خصش يكون الحقيقه الريزولتا اوفر يعني مشوه باش يكون الانسان الصفه ديالو ما تبدلش كما تيقولوا. فهمتي دونك بالنسبه مثلا انا دكتوره جات عندك انا حامله داكور كندير شي حاجه ضروري دونك الوغ الحاملات شنو ممكن يديروا بعدا اولا غنبعدوا على اي حاجه فيها اللازر ما يمكنناش نقربوا المسائل اللي فيها اللازر. دونك اللي نقدروا نديروا لك انت هو ان سوان اللي هو بروفون يعني نقيو لك الوجه ديالك من لي تراس ديال الحبوب او لا يعني تتنقي الوجه ديالك باش كيتنفس شويه. هذا هو اللي نقدر نديرو لك. ونقدروا نديرو دي حصص كما تيقولوا ديال الدريناج عندنا لا بريسوثيرابي. دونك رجلين اللي تيتقالوا عند المراه الحامله تقدر تجي دير حصص كل سيمانه باش يخففوا ليها شويه رجلين ديالها من بعد. دونك كل سيمانه تقريبا واحد 8 الحصص او 10 الحصص على حسب الحاله. دوك الشراط دكتوره اللي كيكونوا هذوك احسن حاجه ليهم هو الوقايه. والمراه فاش كتوصل لمرحله يعني فاش كتولد وكيكونوا الشراطي حمر لي فيرجوتور هادوك كما تيقولوا سي اون اورجونس يعني خص استعجال تمشي عند الطبيب ديال التجميل باش دير الحصص الليزر ديالها لان في هذيك المرحله في ممكن لي فيرجوتور يداووا مزيان. اما فاش كيدوزوا المرحله انهم بويض ديك الساعه كيصعب شويه الحال والتكلفه ديال العلاج ديالهم تتكون شويه طالعه.
داكشي علاش الناس يعني صعيب عليهم كيجيو من يكتشفوا. الثقل ديال البن الوغ تيجيو من الغلط يعني فاش لابو شحال كتمزك ليها. فوالا كتوسع يعني الوزن تيكون شويه اكثر من الطاقه ديالها، ما تتبقاش الاستيك ومن بعد تيبدا تيتشقق كنت الجلد. كنشوف دكتوره غير باش تنصحيو قال لك تقي ديري غير الزيت تقي دهني بها في ديك الفقره ديال الفم. الوغ كاينين واش شي هادي كريمات هادوك في اطار الوقايه، كاين الوقاية. كريمات كيداروا في الكرش وفي في اي بلاصه ممكن تعرضي فيها التشققات كيداروا هاد لي كريم باش ما يكثروش فيك، يعني حتى الا كانوا غيكونوا مثلا 100% غيكون واحد 80% او ممكن 50 نقصوا. كينقصوا شويه، دونك الحمايه باش ما يبقاوش عندك شراطي بزاف من بعد. ولكن ضروري تشوف المراه الطبيب ديالها، ما تاخذش هاد المسائل. المراه اللي حامله خصها استشاره الطبيب في جميع الحالات. واه الصحه داكوغ، وحريده شنو نديرو لها؟ هي الاولى نبداو بها. حريده حريده الضحك حاجه ما ضحكاش. علاش كلشي كيبغي انا عرفتك دابا نبرقق عويناتي مع الدكتوره ونادى. حنا ماشي حوايج حنا ما كنشوفوش. انا زي الاطرس في الزفه. قلت لكم دابا شي حوايج حنا راه ما كنشوفوهمش في راسنا، كنشوفوا دابا لابو ديالنا مزيانه ما فيها حتى شي حاجه. ولكن الدكتوره بحكم انه الدكتوره يعني قاريه وما شاء الله دايره، يعني غير كتشوف النظره ديال البشره كتعرف شنو خاصها شنو. دابا الدكتوره ها هي البشره ديال ماما حنا كتبان لينا زوينه، كتبان لنا زوينه. تيقولوا لي من ناحيه زعما التجاعيد ما عندهاش تجاعيد كثار، ولكن من ناحيه اللون ديال البشره خاصها شويه توحيد اللون ديال البشره. عندها واحد النمش شويه مشتت لها في وجهها كامل، خاصه في النيف ديالها وفي لي بوميت البلاصه اللي تتكون معرضه للشمس بزاف، وخاصها شويه توحيد اللون، بحيث مثلا الجهه اللي دايره بفمها شويه مغلوقه وجهه جبهتها شويه مغلوقه، خصنا نوحدوا لها اللون ديالها. غادي نستعملوا لها ان شاء الله الليزر جديد لي زيندي، وواحد الليزر كيدار في الصيف في الشتاء ماشي مشكل، ما كيخليش المراه تجلس موراها. البنات جاتني الضحكه حيت عرفتونا لا ماسك ديال دانون مسس كنشحفها. والدكتوره كنقول لها دابا نوضي ما جاتش ورا ديري شويه فم دو طاف، لا ما كتبغي دير حتى حاجه. والدكتوره ما شاء الله عليها كانت سمعتها تقول الله يزرنط الله يزر تخلعت انا. ما عندكش علاش تخلعي. اولا الحرق ما كاينش، ثانيا الحموره من بعد تتكون غير خفيفه ما تتكونش كثيره. الحصص فيه ما بين 3 حتى 5 الحصص، والمده ما بين حصه وحصه ما بين 15 يوم حتى لشهر، كل مرة والشكل ديالها. بحال التلميع للبشره. فوالا يعني غادي نعطيوها شويه د النضاره للوجه ديالها باش كيتخفف داك النمش شويه وتخفف اللون اللي هو صغير يبان مجبد يبان غزال. بحال لابو ديال الدراري. انبان البنات بحال صغيره. فعلا. ما انا اللي جيت نقول دكتوره وجهي شنو خصو ويلي. وان شاء الله الله يفكك إن شاء على الله. خير ومن بعد ان شاء الله يا ان رب. شاء الله دكتوره دابا انا كيجي شهوتك هي اللي ديالكم إن شاء مرحبا فوق ما الراس. شاء الله التعامل ديال الدكتوره غزال تبارك الله صلى على النبي، وكتعرف كيفاش تهضر. والبنات راه قلت للدكتوره هضري لهم بالعربيه ما تهضريش بالفرنسيه. قالت لي الدكتوره انا اصلا كنهضر بالعربيه باش تفهموا كلشي كاع اللي قالت باش تفهموا. انا كنحاول ما امكن نقول بالعربيه كلشي مي بارفو تخلطوا واش انا وياكم ما قاريينش كاع الناس بحالنا. كلشي كيتخلط بعد المره. معليش كاين كاين شي لا كلشي كنفهم صراحه كلشي عليك الدكتوره. واحد الوقت ثاني غدير ليا الدكتوره شطف ولا سميتها شفت خيك ما عندكش كنضحك معكم راكم عارفين. المهم بالنسبه للاكاديميه ديال الدكتوره في كاينه. الوغ حنا في مكناس حمريه لا فيل نوفيل، تقريبا حنا في الظهر ديال لوطيل تافيلات في الجنة. تاع تريطوال وحدا واحد المحل ديال التلاف الزهنه معروف هو الكترو الصرغيني. حنا في الغير شوسي في طبق المهم نخليو النيميرو التليفون هنايا. النيميرو ديال التليفون صندوق الوصف فوالا. اول تعليق. وبالنسبه للوكاليزيون غادي نكوبيها غادي تعطيها لي الدكتوره وغنحطها لكم وي مرحبا ياك، بكم. وغادي يكون واحد كود برومو. فوالا. الوغ الناس اللي غيجيو ان شاء الله من طرف ندى الوالده ديالها حريوده مدام حريوده اللي غيجيو ان شاء الله غادي يستافدوا من ان كود برومو عندنا في لو كابيني.
اللي هو 15% من اي سوان دار في الكابيني، بما فيهم لي فيلر، بوتوكس، بي ار بي، بلازما، فيزيوثيرابي، لازر، اي حاجه غادي يستافدوا من 15% ان شاء الله. سواء كانوا غادي يخلصوا لي باك كاملين او لا حصه بحصه، غادي تستافد المراه من 15% بسبب الوجود ديالك. الله يخطيك عليهم. الله يخليك البنات، انت شكرا. المهم خليكم معنا نمشيو نشوفوا لا كابيني كي دايره. غتكونوا معنا ياك دكتوره، يكونوا معنا ملي كتصاوبوا. بيان سور. الوغ هذه تقنيه جديده، يلا دخلنا الكابيني. هذه تقنيه البلازما الغنيه بالصفائح. الوغ هذه يعني لا سونتريفيجوز اللي كيدور فيها الدم ديال البريليفمون اللي كنديرو. دونك وهادو لي تيوب اللي كنستعملوهم عند المرضى لي باسيونط. دونك هذه تقنيه يلاه دخلنا الكابيني، ان شاء الله تستافدوا منها ان شاء الله دكتوره. الله يخليك. قلت ليها ديري لي هذاك ديال التجاعيد بلازما. باش نبان زوين. مرحبا. هذه هي التقنيه. الوغ كما كتشوفي كنحيدو شويه الدم ديال من العروق، كديروهم في ديك لاباغي، كنديرو في ديك لاباغي باش كتصفى وكتعطينا الدم الابيض بوحدو والدم الاحمر بوحدو. الكره هي البيضاء بيضاء والبلازما. يعني انا الحميده ولات انت غتشوفي فاش غادي يخرج اليوتيوب، يخرج نص احمر ونص صفر فيه البلازما، والبلازما فيها صفائح. فوالا هذيك لا بارتي اللي تتكون صفراء اللي كان هو الدم الابيض. فوالا دونك تيتهز داك الدم الابيض وكيعاود ما نخافش. انا مخدر ليها ديال التجاعيد، يعني من بعد شحال كيبقى هذا شهرين. انتم هي لا كليسه مبرده لا كليم قهيوه غزال. هادشي عندك دكتوره مريم تتلعبي. دابا تنقول ماما ما بغيتيش تشرفي فما مشيتي. انا ودينا غنبقاو نلعبوا، غنجيب الدكتور نخليوها هي بنادم ونجيب نلعبوا. لا زين تبارك الله اصلا. المهم خليوكم معنا، غادي نهبطوا لتحت باش نشوفوا داكشي كي داير عاوتاني. المهم البنات، ها هي لاصال الاولى، حيت كل لاصال عندها مختصه بحاجه ياك دكتوره. هذه لاصال ديال لازير ديال ليبيلاسيون، يعني ازاله الشعر وديال الدوالي ديال لي فاري. دكتوره بالنسبه لهاد الازاله ديال الشعر قلتي كيكونوا 3 ديال الحصص؟ لا تيكونوا 6 حتى 8 د الحصص على حسب كل بلاصه، يعني الوجه بوحدو، الذراعين بوحدهم، كل بلاصه وعندها عدد الحصص اللي غادي يولمها، ولكن عامه ما بين 6 حتى 8 د الحصص. ما كيعاودش ينوض. مشكل هرمونات راه سي بون. من بعد الا بقى لها شويه د الشعر مفرق، ديك الساعه كتحتاج واحد الحصص كما تيقولوا د لونتروتيان، يعني باش يبقى لها داك الريزولتا اللي كان في الاول، باش يبقى لها بطريقه دائمه. تقدر تجي مره في العام او مره في العامين دير واحد الحصه، ولكن في الاول ضروري دير 6 حتى 8 الحصص. واخا دكتوره شكرا. اجيو معنا نشوفوا شنو عاود. وهذه لاصال الثانيه. هادو دكتوره لاصال فين كنديروا لي زانجيكسيون ليفاري، بوتوكس، فيلر، كنديروا فيها سوان دو فيزاج، هيدرافاسيال، لا ليد اللي هي لا ماشين. دابا دكتوره بالنسبه لهاد لي سوان هادو عندكم لي زاباري، يعني الكاليتي ديالهم زايده اللي كيكونوا في لي صالون. الوغ حنايا فوالا لي ماشين كاملين اللي تيكون نورمالمون خصهم يكونوا عند الطبيب، سي دي ماشين سي ميديكال، يعني خاصين بالطبيب، تيكون عندهم واحد المفعول اللي هو اكثر من المفعول ديال الماشين عاديه، يعني تقدر تلقاها في اي بلاصه. ضروري الطبيب ضروري يكون عنده الماكل اللي هي جات. خلينا تنشوفك كنضحك ماما. ظرفيه الان. المهم البنات، هذه راه حاجه باينه، يعني اي حاجه من عند الاطباء وداكشي راه ما كتكونش بحال مثلا مشيتي لشي بلاصه، يعني تقدر لا ماشي مثلا اللي تلقاوها في لاكابيني راه ماشي هي اللي غادي تكون عندهم ولا الصالون اولا، راه كتكون كاليتي ديالها زايده، الخدمه ديالها زايده بزاف ديال الحوايج. المهم نمشيو نشوفوا حاجه اخرى عاوتاني. اش غادي نشوف؟ لا طلعي ليه. وهذه لاصال الثالثه.
ما شاء الله هادشي غزاله دكتوره الله يكبر لك. والله. وهنايا شنو الوغ هنا كاين بليزيور ماشين اون فيت. هذا لازير كيحيد النمش ديال الوجه. دونك هذا لازير ديال النمش كيدير حتى هذه فيها اون ديود اللي كدير ليبيلاسيون، واحد التقنيه ديال ليبيلاسيون، وفي نفس الوقت تقنيه ديال الحميرار ديال الوجه وديال البقع السوداء ديال النمش ديال الوجه اللي كيديروهم ياك الشمس هي اللي كدير هاد البقع. لا ماشين الثانيه هذيك اون فيت شوف ديال لا ماشين الاولى البنات، هذه الاولى. هذه الثانيه ديال تو سكي يعني جينيكو. هذه خاصه بالترهلات ديال الجهاز التناسلي عند المراه من بعد الولاده، يعني ضروري كتحتاج من بعد واحد التريتمون ديال باش كترتاح. فوالا داك الالم ديال فوالا. من بعد الترهلات اللي كيجيو من بعد الولاده تيحتاجوا ضروري دي ماشين باش كيجمعوا الترهلات ديال الفاجين شي لا فام. دونك هذه باغمي لي تيديروا هاد الترهلات هادو. وهذه لا كابيني الرابعه. لا سال ديال لازير. قلت لي لا كابين لا سال. هذا لا سال ديال لازير اللي هضرنا عليه توتالور أي. مع ماما. هذا سنو لازير. يلا هذا وي يلا جبناه. هذه تقريبا شهر ونص. مازال جديد. خاص بالبشره. دونك تيحسن لا كاليتي نوعيه كيوحد اللون. كيقضي على دوك المسام اللي محلولين، تيقضي على الطبايع. دونك عنده بزاف لي زانديكاسيون. في نفس الوقت ممكن المراه ديرو غير بغات دير واحد الكو ديكلا، يعني واحد النهار كانت معروضه او هذا فعود ما دير شي سوان اللي هو عادي، كتجي دير لازير واحد لا سيونس وحده ومن بعد تيبقى لها نفعو لمده طويله. داكوغ ما شاء الله هادشي زوين. وهادو دكتوره هادو كلشي هنا الليزر مختص. الوغ هادو دي ماشين خاصين بالتخسيس. التخسيس يعني كيضعفوا نحيف فوالا. دونك هادي اون ماشين سميتها لا كريوليبوليس نحيف بالبرد. هادي لا ليبوكافيتاسيون. هادي لو ايفو ديال النيت ديال الوجه وديال لو كور. هادي سي اون راديو فريكونس. دونك كل وحده ان فيت كل وحده ولا الدور ديالها في الجسم ديال المراه. دونك تناخذوا اون شارج لي فام اللي عندهم لوبيزيتي لوكاليزي، اللي عندهم واحد السمنه اللي هي موضعيه ماشي عامه مي موضعيه. دونك هادو parmi les هادو دي ماشي اللي هما بروفيسيونيل، يعني كتلقاهم عند الطبيب. اش كديري؟ يلا قالت لك الدكتوره دان لي واحد الكريم وين البنج. شوفي باش تكون لي البرد. لا البوماده ما تحتاجش في بلاكت الحريق ما يكونش المومون ديال الخدمه ما يكونش فيك الحريق. هذه بوماده غنخليوها فيك شويه هي اصلا بنج بوماده. عرفت البوماده بنج. دابا ديروا نتوما شي حاجه باش هادشي ديال التجاعيد. مي تجي الطبيبه وهي تقول لك انت هضري مع الطبيب. غادي نديروا لك احسن ما كاين في لازار هو هذا لازار. شكرا. هنا ديري فوق الشلقومه ندير فيها وغادي ندير بشنايفك. لا استي فمك ندير بشنايف هكا. صفاء يا صفاء. اليوم غادي ما بقيتش تحكس، ما غاتاكليش اليوم. ما ناكلش. لا صافي. جيتي عندنا جيت خفتي ليا. دكتوره تصاوبك شي واحد ما عندهاش ما تخاف.
حنا سالينا السوان ديالنا. شوفوا البنات، عرفتي قلت للدكتوره حسيت بوجهي مجبد. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه، شكرا بزاف يا دكتوره، هادشي زوين. خساره انا حامله، ما كون خرجنا العجب انا والدكتوره المره الجايه. المره الجايه ان شاء الله يفكك على خير. امين حبيبي. شو حريوده؟ شتك شي حريوده؟ وديري لي واحد الميكانه. البنج ياك يا دكتور؟ البنج هذاك باش دير اللازر. عطاتني دكتوره تنقشقش. لا جونيس صافي خليوكم مع حريوده نشوفوا عاوتاني كاجي تخرج الريزلطه ديالها. والله يلا. السميه ديالك انت كيقولوا لك هذيك سميت اللي مسمياك بنتك حريوده. حريوده. سماك حريوده. نعم. علاش؟ انت شنو حريوده معناها؟ معناها واحد الحاجه زوينه وصغيره. بحال عين حروده. هي حريوده. حيت ماما انا كنقولوا لها حنا حريوده، حيت واخا كبيبره كتبان صغيره وكنقولوا لها حريوده. ونادى نقلاتها. صافي دابا انت هي حريوده ندى. انا حريوده حريوده العالم دابا. كتغسلي شي حاجه؟ كنغسل الصحاني غير كيف باقي هذا الصغار؟ لا هذا كيدير بيبي فيس. قد الجلده ديال النضاره. هكا حيت غالبا الناس يقولوا من كيديروا ماسك كيبقاو يهبطوا العنق ياك ولا لا؟ اين ماسك شكون فيهم؟ ما نعرف، حنايا كنسمعوا اي واحد تيقول ياك دير واحد باش يدير ماسك يهبط مع العنق. غزال هادشي. ومع انا تنخاف. لا حيدنا لك داك الخوف. الحصه الاولى حيدنا لك. دابا عرفتي تصوري اول وحده في حياتي كنعطيها وجهي سولك بالله. شحال من مره كيعيو في نادى تيقولوا لها ديري لماماك غير ماسك. اذا انا نستوش ما تنبغيش. اول مره جاتك غريبه؟ نعم ماني صغيره.